السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الوصفة تاع اليوم محبوبه عندي، فلفل حلو محشي ولا الدولمه تاع الطرشي، من الوصفات اللي لازم نديرها في رمضان، سهلة وبنينه. سجلوا عندكم الوصفة ونجوزوا المقادير وطريقه التحضير. نحكم حبيبات تاع الطرشي يكونوا ملاح. بالنسبة لهاد النوعية تاع الطرشي انايا دهنتها بالزيت ودخلتها لل four هكذا باش يطلق لي شوية روحو، لانه معروف باللي يجي شوية خشين. والطرشي الاخضر خديت حبيبات يكونوا طوال ومسقمين، ما يكونوش معوجين، شويتهم مليح ونقيتهم وحطيتهم بجيه. نروحو هنايا للحشو. خديت حبه تاع بصل قطعتها مكعبات صغيرة، زدت عليها كمية تاع ال viande hachée، تبلتهم بملح، فلفل كحل، شوية تاع عكري والتابل خاص باللحم المفروم. نخلوهم يتقلاو مليح، ومن بعد في الاخير نضيفوا عليهم حبه تاع طوماطيش نكونوا سكرفجناها ونخلوها تكمل طيابها بجيه. نروحوا la sauce tomate اللي راح نرافقوها. خديت سنينات تاع الثوم قليتهم في شوية تاع زيت زيتون، زدت عليهم زوج حبات كبار تاع طوماطيش كنت سكرفجتها، تبلتها بملح، فلفل كحل، شوية تاع زعتره، وريقه تاع الرند، خلطهم كامل مليح. من بعد في الاخير راح نزيد شوية تاع العكري، طوماطيش تاع البايط، وشوية تاع الماء. هنايا الماء باش نخليوها طيب في غردها ونقصوا لها. كي نشوفوها بدات تعقد راح نحيوها ونخلوها بجيه هكذا. la sauce تاعنا راهي واجدة. نجو هنايا للحشو. بعد ما طابت هذيك la viande hachée زدت عليها كمية من الرز اللي كان بقالي من الليلة تاع البارح، زدتها عليه وحطيت الحشو تاعي بجيه. نحكمو هنا ال plat تاعنا اللي يدخل لل four، نحطو كمية شوية تاع la sauce tomate اللي كانت حاضره معنا، ونجو هنايا للطرشي الخضر. وجدتو يعني قدمته بهذه الطريقة. درت زوج حبات لانه الحبات تاعي كانوا شوية رقاق، خديت زوج حبات وعمرتهم بهذه الطريقة، غلقت عليهم وحطيت la boule الاولى في ال plat. نكمل نعمر الكمية اللي بقات لي بنفس الطريقة. هنا بعد ما نوجدهم كامل ونعمرهم، نحكم هذيك الكمية تاع la sauce tomate اللي بقات لي وندير فوق كل حبه كمية من la sauce tomate هكا باش كل وحده تاخذ حقها ويجوني مشربين وما يجونيش ناشفين من الداخل. دركا واش راح ندير؟ راح نزيد نعمرهم بالفرomاج من الفوق اللي راح يزيد لهم بنه على بنه. نغطي ال moule تاعي بال papier cuisson معاه papier aluminium ونحطو في ال four يكمل طيابو، يعني راح يزيد يتشرب لي هذيك la sauce ويزيد يطلق روحو هذاك الطرشي. صدقوني راح يجيكم بنين بنين. دركا ما بقى لي غنقول لكم تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفة جديدة، وما تنساونيش بال j'aime وال partage. مع السلامة.